وقالوا لنا بداو عندكم هنا الحصاد. شحال الثمن داير ديال الحصاد؟ الخدمة، الثمن ديال الحصاد اخويا، الثمن دابا دايرة 2400 هنا في الدوار. الوحده؟ الوحده، ودايره 2600 في الدواور اللي قراب علينا. ونهار الثلاثاء ان شاء الله، صباح الاربعاء، غدير 3000، 3000 وما غنجبروهمش. السلام عليكم الاخوان، تحية طيبة للجميع. الاخوان، كنتواجدوا في دوار قريطات، جماعة سيد العابد. كما كتشاهدوا، بدينا عملية الحصاد بتاريخ 26 شهر 4 2026. خليكم معنا حتى الاخير الفيديو، شوفوا الاجواء ديال الحصاد هنا بدوار قريطات، جماعة سيد العابد، القرية تاونات. حنا كنحصدوا الشعير اخاي جلال. ودابا علاش كتحصدوا هكا؟ دابا خضر باقي خضر. كنحصدوه هكا، كنحصدوه فيه نية الخضوره باش ما كيضيعش، باش الزرع كيتجمع لنا. ولا خليتو طاب كيتحتت كله، كيطيح. كتجرب عليه قبل لا يجرب عليك. قبل يجرب عليك. دابا هكايا لا. ايوا، كتعريو على الكبار. دابا هكا كنعريو على الكبار. ها انت كتشوف كبارة قبالتك، ها كبارة قبالتك، ها هي. كنعريو على الكبار وكتجمع الزرع والخدمة كتمشى. ولكن الخير تبارك الله عليك. ولكن الخيرات تبارك الله يا ربي، الخيرات. تجيو ديروا معانا الروز، ها مرحبا بكم. الزميته. زميته. الزميته راه مزمت، اللي بغى يدير الزميته مرحبا به، الخير عطاه الله وياه. ايوا هذا هو، اللهم لك الحمد على ربي. هاي. والعادة مازال عندنا ديال المنجل. التقليدية ديال المنجل. دابا ولاد اليوم كيضربوا المنجل زعما. دابا هو عندي ولدي راجل عنده 25 عام، ما عرفش يحصد. ما يعرفش يلوي الغماره. ما عرفش يدير الغماره. هاد الصباح دا الشياه، قال لك انا ما كنعرفش نحصد. كنعرف غنسرح. كنعرف غنسرح، السرحه غندير لك الاولاد. اييه، ايوا خذ عليا. وكتحدر. كتحدر. والتبينه دابا هذه خدمة حاجة وفراجه، كنجمعوا الحبيبات والتبينه كنحضروا لها. وقالوا لنا بداو عندكم هنا الحصاد. شحال الثمن داير ديال الحصاد؟ الخدمه، الثمن ديال الحصاد اخويا، الثمن دابا دايرة 2400 هنا في الدوار. الوحده؟ الوحده، ودايره 2600 في الدواور اللي قراب علينا. ونهار الثلاثاء ان شاء الله، صباح الاربعاء، غدير 3000، 3000 وما غنجبروهمش. بحرا بنادم يلقى باش يشري العيد. ولان علاش؟ لان الخدامة ما بقاوش، الخدمة هذه هاد الخدام. اليد العاملة ما بقاتش. ما بقاتش، والخضره دارت الثمن 1000 فرانك 160. يخدم بهاد 3000 ريال، اش غدير له؟ نيشان. هذا ما غدير له. والله يعاون. خويا جلال. الله يعاون خوتنا الدراوش. الله يعاون خوتنا الدراوش. يعاونهم، الله يسهل عليهم ويلقاو باش يشريو العيد. اللهم امين، ما يكون غير خير. باقي هاد الشهر راه بنادم راه يصور باش يشري العيد. راه يصور باش يشري العيد. الى خدم غا 15 يوم غيصور العيد ديالو بالفور. الراجل ال pauvre كيعيد ب 34، 36، 32، هذا هو العيد المسكين. يا والناس الموظفين اخويا كيعيدوا ب 120، 140، 150، داك الشيء حقه. ايوا هذا هو.